مرحبا يا حلوين، أنا كيكي. وأنا ندوش. اليوم رح نتعلم عن الألوان. رح نبلش بلوني المفضل. جاهزين؟ شوفوا شو معي، معي قلم التلوين البنفسجي. بتقدروا تقولوا بنفسجي؟ بنفسجي. يلا نشوف شو في جوا. في طيارة، في طيارة. شو بتعمل الطيارة؟ شو لون الطيارة؟ بنفسجي. في فراشة، في فراشة. بتقدروا تقولوا فراشة، فراشة. شو اللون الفراشة؟ بنفسجي. يلا نشوف شو في كمان. في سمكة، في سمكة. تقدروا تقولوا سمكة؟ سمكة. شو لون السمكة؟ بنفسجي. شو بتعمل السمكة؟ معي شنطة صغيرة لونها أسود. تقدروا تقولوا أسود؟ أسود. خلينا نشوف شو في جوا. في دراجة. الدراجة لونها أسود، والدراجة بتسوق سريع. خلينا نشوف شو في كمان جوا. في ماعز. الماعز هون لونه أسود. شو بيعمل الماعز؟ ماء، ماء. الماعز من حيوانات المزرعة. شو هذا اللون؟ زهري. تقدروا تقولوا زهري؟ زهري. نشوف شو في جوا. في وردة، في وردة. شو لون الوردة؟ زهري. نشوف شو في كمان. في بوظة، في بوظة. شو لون البوظة؟ زهري. بتقدروا تقولوا بوظة؟ بوظة. مين بحب البوظة؟ معي صندوق لونه أبيض. قولوا أبيض. خلينا نفتح الصندوق ونشوف شو في جواته. في أرنب. الأرنب لونه أبيض. شو بيحب يعمل الأرنب؟ بيحب ينط، نط نط نط. نط. أوه. شو بيحب ياكل الأرنب؟ بيحب الجزر. أرنوب أنت جوعان؟ أنا جوعان. أوه. خلينا نشوف شو في كمان. في حصان وحيد القرن. حصان وحيد القرن هو حصان خيالي مش حقيقي. حلو كتير. خلينا نشوف شو في كمان. في بطة. بطة. البطة لونها أبيض. شو بتعمل البطة؟ كواك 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 كواك. شايفين إشي؟ في خروف على الشمال وفي خروف على اليمين. شو اللون الخروف على الشمال؟ أبيض. شو اللون الخروف على اليمين؟ أسود. واو، شو هذا اللون؟ هذا لون أحمر. تقدروا تقولوا أحمر؟ أحمر. خلينا نشوف شو في جوا قلم التلوين الأحمر. في سيارة إطفاء. شو لون سيارة الإطفاء؟ أحمر. شو بتعمل سيارة الإطفاء؟ خلينا نشوف شو في كمان جوا قلم التلوين الأحمر. فراولة. فراولة. لون الفراولة أحمر. مزبوط، أحمر. مين بحب الفراولة؟ خلينا نشوف شو في كمان جوا. في سلطعون. سلطعون. السلطعون لونه أحمر. شو بيعمل السلطعون؟ بيعمل هيك بإيده، نيب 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 نيب. قرصني السلطعون. نيب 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 نيب. تقدروا تعملوا هيك بإيدكم؟ نيب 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 نيب. معي قلم التلوين الأخضر. تقدروا تقولوا أخضر؟ أخضر. يلا نشوف شو في جوا. في خيارة. تقدروا تقولوا خيارة؟ خيارة. شو لون الخيارة؟ أخضر. يلا نشوف شو في كمان. في طاقية. في طاقية. شو لون الطاقية؟ أخضر. يلا نشوف شو في كمان. في عنب. شو لون العنب؟ أخضر. أنا بحب البروكلي. شو لون البروكلي؟ لونه أخضر. شو صار؟ اتأكدوا إنكم تاكلوا البروكلي. معي قلم التلوين الأصفر. تقدروا تقولوا أصفر؟ أصفر. يلا نشوف شو في جوا. في موزة، في موزة. ألو ألو، شو لونك يا موزة؟ أصفر. يلا نشوف شو في كمان. في باص، باص. شو بيعمل الباص؟ بيب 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 بيب. شو اللون الباص؟ أصفر. في نجمة، في نجمة. شو اللون النجمة؟ أصفر. ضوي ضوي يا نجمة، خلي نورك يودي بالعالي فوق الكون، زينة المع أحلى لون. ضوي ضوي يا نجمة، خلي نورك يودي. ياي! معي قلم التلوين الأزرق. بتقدروا تقولوا أزرق؟ أزرق. بدكم نشوف شو في جوا؟ شو في جوا؟ يلا نشوف. في نظارة، نظارة. بتقدروا تقولوا نظارة؟ نظارة. شو لون النظارة؟ أزرق. يلا نشوف شو في كمان. في دب، في دب. شو لون الدب؟ أزرق. يلا نشوف شو في كمان. في قارب. بتقدروا تقولوا قارب؟ قارب. شو بيعمل القارب؟ توت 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 توت. شو لون القارب؟ أزرق. شايفين الألوان تحت البحر شو حلوة؟ خلينا نتفرج على الحيوانات. في فوقية عم يمشي سلحفة لونها برتقاني، ودولفين أزرق مشي وراي. قنديل البحر لونه زهري، شو حلو. والسمكات البيض والسود، شفتوهم؟ والأخطبوط الأصفر. مرحبا أخطبوط. يي، مين إجا هون؟ السلطعون. روح روح يا سلطعون، رح تجيك السمكة المنفوخة. والسمكات الزهريين شو حلوين. سمكة، سمك القرش كان حياكلني. والقنديل الأصفر رجع مرة تانية، والحوت الأزرق. مع السلامة يا حوت. تقدروا تساعدوني نطابق لون السيارة مع لون المصف؟ السيارة الصفراء لازم تصف في المصف الأصفر. وين المصف الأصفر؟ صح، هذا المصف الأصفر. السيارة الصفراء في المصف الأصفر. السيارة الزهرية لازم تصف في المصف الزهر. وين مصف الزهر؟ لا، هذا مش المصف الزهر، هذا المصف الأزرق. صح، هذا المصف الزهر. السيارة الزهرية في المصف الزهر. السيارة البنفسجية بدها تصف في المصف البنفسجي. مزبوط، السيارة البنفسجية في المصف البنفسجي. وآخر سيارة السيارة الزرقاء بدها تصف في المصف الأزرق. السيارة الزرقاء في المصف الأزرق. شكراً على المساعدة. يلا نسيت سمك؟ يلا. صدت سمكة. شو اللون هاي السمكة؟ هادي سمكة حمرا. يلا نسيت كمان سمك. شوي شوي. شوفوا صدنا كمان سمكة حمرا. يلا نسيت كمان سمك. ياي صدنا كمان سمكة حمرا. كم سمكة حمرا صدنا؟ يلا نعدهم. 1 2 3. صدنا 3 سمكات حمر. يلا نسيت كمان سمك. صدنا السمكة زرقاء. شو اللون هاي السمكة؟ هادي السمكة زرقاء، اللون أزرق. يلا نسيت كمان سمك. ياي صدنا السمكة صفرا. هادي سمكة صفرا. معي قلم التلوين البني. بتقدروا تقولوا بني؟ بني. نشوف شو في جوا؟ يلا نشوف. واو، في حصان. شو بيعمل الحصان؟ ناي ناي ناي. شو لون الحصان؟ بني. يلا نشوف شو في كمان. ياي، في أسد. أسد. بتقدروا تقولوا أسد؟ أسد. شو بيعمل الأسد؟ رار رار. شو اللون الأسد؟ بني. شو هذا اللون؟ برتقالي. تقدروا تقولوا برتقالي؟ صعبة شوي، إذا بدكم تحكوا تقدروا تقولوا بردقاني. تقدروا تقولوا بردقاني؟ برتقاني. يلا نشوف شو في جوا لونه برتقاني. في سمكة، في سمكة. شو بتعمل السمكة؟ شو لون السمكة؟ برتقاني. نشوف شو في كمان. في بسة، في بسة. بتقدروا تقولوا بسة؟ بسة. شو اللون البسة؟ برتقاني. شو بتعمل البسة؟ يلا نشوف شو في كمان. في جزرة، في جزرة. شو لون الجزرة؟ برتقاني. السما زرقاء وكتير كبيرة وواسعة ومليانة غيوم بيضة بذكروني بالتلج، بس ما في تلج هلأ لأنه اليوم أول أيام الصيف والشمس الصفرة عالية وحامية. بحب أتفرج على السما وأدور على الطيارات. يه شوفوا طيارة بنفسجية. عمركم شفتوا طيارة لونها بنفسجي؟ تحت السما في حشيش وشجر أخضر، وبحر الصيف بتمدد تحت ظل الشجر وأتأمل الجبال البعيدة. شايفين الجبال البعيدة كتير ولونها بني وعليها تلج أبيض مثل الغيوم؟ بس أجوع بحب ألقط فراولة من على الشجر. الفراولة لونها أحمر. شو طيب الفراولة. وكمان بحب ألقط بردقان. مين بيحذر شو لون البردقان؟ بعرف سهل، لونه بردقاني. في بسة سودا عطول بتجي وبتنوي وبتسلم علي، وفي فلامينغو لونه زهري عطول بشوفه بستنى البسة كأنهم أصحاب. عمركم شفتوا بسة وفلامينغو أصحاب؟ واو شوفوا هناك في قوس قزح. قوس قزح مصنوع من كل الألوان، أحمر، بردقاني، أصفر، أخضر، أزرق، وبنفسجي. ياي شو حلوين الألوان.